راكي بخير يما. Bon هذا ما تستاهلي يما. ما تكملش التليفون حتى طلع لي الغمة. سهل حلو بلا مزية. مينوش شوف شكون. ما نحل ما نشوف. اوه اش بك؟ وما تقطعيش يما. راني نستنى فيك تكملي بالتليفون باش انا ثاني نهضر مع يما. كي شنو نهضري مع يما جاك العز على يماك. كل واحد يخمم على يماه، وهذا التليفون ما دخلتش غير على جال يماك. يما من بعد نعاود نعيط لك. ما تحبش يماه؟ كيما تحبي انت يما. ويما كيما يماك. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، ما كاش عجوزه اللي تشبه ليماك. واش خصها يما؟ خصها يماك. نسيبتي حليمة كي تضرب تحزيمة تقلب الحومة تعيطها طول النهار، يعطيها الغمة بغات تنطرد يما يبقاو غير هما هي وبنتها في الدار. وجهها فطيرة كي تشوف وحدة صغيرة تموت بالغيرة، ستوتة المخروفة جلدة وصفراء شعرها كل هدورة عند العذراء تلبس والحفافة. هكذا تقول علي يما؟ روح دروق حل الباب ومن بعد نتفاهموا. شكون هذا؟ مينوش اسي جوجو. يعني حتى اليوم ما شفت الدار. Non, le printemps. Alors ça va؟ وانت واش ما تخرجش اليوم؟ Non, جيت نطلب لك مزيان الا تحب توصلني l'aéroport، خاطر عندي un collègue mon cousin مقران. نعرفو مقران. هو يخدم immigré mais alors lui c'est sacré les vacances toujours de chez nous. معليش نوصلك ما فيها باس. Tu viens hein؟ اسمع اسمع اسمع، غير شوف شكون يوصلك ولا خذ طاكسي. Très sympa madame مينوش. Bonjour. واش هذا الكلام هذا؟ هاد العشية نحتاجك باش توصل يما بالسيارة للعرس. انا شوفت يماك. شكون يسبق؟ يما ولا البراني؟ Je vous prie انا ما تدوسيش على جالي. انت بلع فمك. Non, pas de un peu de respect. ايوا انا راه كيفت الحدود. قول هذا الكلام لصاحبي. Non, et puis madame, faut pas toucher ma dignité. انا artiste قزوينه تاع l'harmonisation. اما علاش جيت؟ ايوا راك تشوف اخويا معنا طيحنا ربي راك تشوف. Bah ça c'est tes oignons, hein. Hein. Et ben, de براسك mais انا je pas quand je m'adine اما nerveux. اسمعي نقول لك كلمة، كي وصلتينا لهاد الكشفه هذه روحي رفدي قشك الباب الباب، الكشفه كيما هذه الباب. مازال خاتم في يدي، مازال مازال مازال، وعلاش يا نونوش درقت لي مارا. عيت منك يا الخاتم يا الخاتم نرميك فيك راني نادم واش داني ليك. عيت منك يا الخاتم يا الخاتم نرميك فيك راني نادم واش داني ليك. كلني بالله يا الخاتم يا الخاتم نرميك. حزموا معاها على دربة هم عشرتها المقلوبة اكثر منها منسيبة مجارتها المقلوبة زادت خدها كربيبة بنت خالتها حسيبة وحبابتها رتيبة وناسيها وحبيبة ربطوني بيه يا الخاتم نرميك يا الخاتم نرميك. مدام مينوش انا شوفي j'aime pas واحد قسم ال dignité ولا لا مكران كرامة ولا كرامة صحيح. وما تسلكش معايا غير كل مهني. نيرفيتيني c'est moi قزوانه تاع l'harmonisation la synchronisation نيرفيتيني non عابي non مينوش اسمع لا لا واش قلتي؟ قول هكذا شتي وين وصلتيني مع صاحبي؟ وشكون خير صاحبك ولا يما؟ يماك يماك. اليوم نتفاهم مع يماك، اليوم ما تفراش معاك ومع يماك.